سلام سلام همية خاتم زرايات راي ما تولد هم همية خاتم نحنا خاتم عتا تعيدوا له حد إنه الميديا دزاروا إنهم صاروا نشتي حفر اليوم هذ براياس أو قلني ودمنا يدبل بتاع إسخا ود أو قلنا ودب تخون تخليه هذ برايا قنا يخونه يتحشي أي خونه خليبا تما لا تقام بود خا ود خا دم دانا مرخا زرف خنا مرخا عيل إسخا أو قلنا ودب تخون تخليه لكن هذ برايا هذ برايا أو قلنا ودب أي خونه همون مزرف حيلي هذا هذ برايا نقحنه خسعت نقحنه هذ برايا ما نقحله ليه ما تقع خاز هذ برايا أقولني ودب أيخوني هذ برايا أقولني دلاي سلامي هذ برايا سلامي دلي بخسعت إسخاجن مستم زرف حيلتت لا زرف خلني ورخا مستم عم بجن أنا وسرعت عم بجن أنا وسرعت حوحت لا زرف خلني ورخا ده تقام خلني ورخا ودي خدام وتلخا بدم دخا بدم دخا عنك أي شيء على بطحته دم دنبر إسخال لا زرفها سرعت خذلت تدق لها هدك بقى وطع كابزي وطع بدل عبرية تقمت إيه الخسرة قمت إيه الخسرة ليه ما لها خلي حد لنا عذر فورم نكا دسوم فورم نكا نها 5 عام جنا حوحت جنا 100 عام كما رحيتل سمع كون 100 عام أي مسألة ده هذا كموتشيكا تزرف حوحات دقيم حوحات البال مالتي دنا أخا وقت هزبي تجراي وقت تجراي حوحات البال سرعت عم بجنن أو سرعت سلذ خانة كاب دقيم حوحات البال زرخ على خدات في درجتي حوحات البال أوي كمان بس عتت اسكي من يتقمن أرنت نير من يتقمن ودلك عنك أي تبع أي شيء أنا بتحط الكوت بلع اللي سخيت بلع أخي اللي سخ ما عيت تاجر خي بسرعة عيت تاجر خي ليه بقى اللي سخيت جناح واحد 100 عام كم رحيتين أنا وي نعمل يا خاوده رأي هذا أبو اللغة كوي جينا ودرأيه واللغة لا جاي أو يبعرينا توان خاكو أنت لا يا خي رأي أو يبعري يوم لغة عنزر اللي سخيت هذه 100 عام جناح واحد كبلي تأخاكم كيكاري تأخاكم كيكا أي تحسبه أي تحسبه واحد كاب دقم علمي يولي ولا كانوا بك على قصك سوي كمان حتى بحال درجت كاب دقم أب تجراي هزبك كيك أوت أب تجراي بتجراي وقت دم كن دنبر سرعة سلوخانة كاب دقم حتى بحال أب تجراي يولي علمي يولي أب تجراي وقت هزبي علمي ودو بك ودو أنا كو قتاك وردا كو أنا ودرايا سلوخانة قتاك هون دك فلخو سلام سلوخانة سلام دلا يقولوا سلام ينا ندلي يقولوا بقى سلام دلي سلام دلي حيل ترقف لك من خا وده أتود حدق قلنا بتالي عبرايا يتم وطع كبرايا ولا كانوا عندنا وطع كبرايا راي ما مدر وطع حتى دقلا وطع ولا كانوا بولو إذا ميديا ناجر قبلوا لهم يكلا أنتم أوردوا لهم أوردوني السبزي بولو راس حق أناوي سلام همية حتى مع عالم تقني راي ما تولتون همية حتى سلام ده هاي لازم وتقدر مقبي هاي لدولوه هاي حرام مرتي توصل له ودا أحد مقعي ودا حرام مرتي توصل الهزم هذا هاي ليوا سرق ورقي حتى مثلا سرق ود أخذنا حتى ليوا ودا أحد مقعي خلي نجري يقولوا ود الله أخذنا ثم ناتخا جوجل لمعاتنا ليوا دلا حاتم دموع خالي خوني أتم زلالم تقرنت دليت الليواو اللي سخادت زرف ودي الخاكبوت الخا ها زرف تلقون حالة داخاتهم موقعي حرام مريت وطات هو داخاتهم ليوا اسخايت نبر اسخا ورق زرفها هافتك كابتخا مدرة دبي مدرة هندي عادي سرحها ليوا ودي الخاقن مويتو عدو دخاقن دابا خايت نبر اسخا همزرا خزار أتاليوا هذا اللي أخذ موقعي مقبي هاي لنا اللي أتخا عدمم اللي أتخا جوجل لنا حوحتها من جوجل صار حزب تكراي الخونو باندات تخونو حوحت اللي أخذهم موقعي حرام مريت وصل نقال نوصينا حتى ليواو كل حزب تكراي خذ نقع حزب تكراي نقع ولا كانه بكا
حدا نكون توينا نقع خزل صلاح حزب تግራይ من حوحاتنا حوحاتي حدا بقى خالد صلاح يقول هذا لكم ما ساطر له تمال عد تግራይ دفرنا شعبيه داهم نوركم خزله مسيرترا ما ساطروا حيلتات كنو مسيرترا حوحات بقى باندا كابز بحالو باندا ማለት حوحاتي بحق ማለት حوحاتي باندا ኢትዮጵያው ክሕሉ ባንዳ ልኾነ ሕወሓት ይበቃ ስለዚ ሕወሓት ወጥቶን ህዝቢ ትግራይ ወፅ ሓደ ንኾን እንተኮይና ንወፅ ፀላእና ዋና ፀላእኻ ዓለት ኸዳ ጨረሰ ህዝቢ ትግራይ ደፈር ሕወሓት እዩ በቃ ኩሉ ህዝቢ ትግራይ ስለዚ እዚ ስርዓት እዚ ትብሎ ለካ ኪድዎ ኣሎ ናመናኑ ጀነራል ያመን ጀነራል ኣነ ወታደር ይብሎ ተራ ወታደር ይብሎ ስለዚ ኩሉና ንቀና ሰላም ሃመይ ራያ ራይማ ተወለድት ሃመይ ያኻቶም ሰላም ዶ ملء علم تقولني راي ما لهونهم هم يوم فتيتي مول أو تقرأ إنهم فتيتي أدنقتي تهونهم هم يوم سلام ده خزي أنا دزارون له هذي لم أنا دوت أدر مقبي هايل ده هو ملسي حدا أو كومنت ده هو سبات بعراي ولا أنا هو بعراي اسخال حمي أنا بعراي شيء صورك بعراي أنا صورار خيخس صورك اسخال حمي خاملتيو إحنا رايا رايما خزي هوني بعرايت ولا هنا ግን ዛቶም ሙሉ ህዝብ ትግራይ ያሆን ይድውክል ጽንፈኛ ዓለታውያን ጉጅለ ለሆንኩም ይሁን ብዕራይ ዳውኩም ተጠቀምቲ ሌዋው ለሆንኩም አነ ሁሉ ህዝብ ትግራይ ሆነ ያኔ ዛ ብዕራይ ድብል ራያ ህዝብ ትግራይ ሆነ ሁሉ ስለዚህ ስኻለ ሕሚያኻ አነ ብዕራይ ክሰረካ ለካ ነው ሃምዶኻ خلاي لا تايو تقرنيا دي خات زارب لها تقرنيا دي خات زارب زلها وهنوا أنا كورا يا راي ما نعلي قانقوانني نعلي بهلنني نعلي زارو زروانني دا خات تقرنيا أيهون كم جمرة لكو على تاوين حوحاتاوين سمحاتاوين تاوهم نورهم جمرة لا تقرنيا ويتولك عدوا أبي حمك عدقرات أبي مويتخ مقالة أبي تقابل خرايا وهم بعلاتهم دوهم مويزي من يجن هذا تقرأ يقولي إذا على تاويان خالص على تاويان سببت حساسات إنه إنفنيات عنا أنا بكان فلت ألغا عنا أنا بكان مرح ألغا عنا أنا بكان فترة كدولو حالتات يوم عنا بكان فترنا كولم دحسوا حالتات يوم دزارو ورزله سلازي هذا تقرأ أنا هذا تقرأ دوك لا يهوني الزراز بعراي دول جنزم إنفنيا خذلك أو منه أنا إنفنيات حساسوا على تاول خونه جوجل لك أو من الله خذله دا هزب تقرأي قاموا مهنات يبلي هزب تقرأي سرع فوتاي لباب أستو على هزبي إزوم جن زوم على تاويان جروب جن أنا الفلت الخانة بقى فتار خادمين هو حتى تاويان سرعة دخونه القام له هزلا مالتي سلازي إذا هم تقول لها تقول لها كلا يهون هاي عمره هستغل له كلا يهون أي بهالي زوات عادي أنا مقبي وتدر مقبي التحساسو وتدر هو زيرو ما وتدر جنا جمر التحساسو حماس لهوني التحساسو جروب هاو ينخون ليبا سلهون تمالي ودد خدا ود أخا ترجم لي ولد أرنت ودد خا حواتنا تودهم خذ تاي سرعة تزيد قام الله هذا أنا هزب تقرأي دتصرفون قام الليل سرعة ناو تدمر نعوينها حنا بقى نحوحاتنا نموت مسحوحات ومستم على تاوين جروب نموتنا ندحكم هاو خدو خذل إرترا سلام دي هزب تقرأي سلام هو سخاتهم خد كل يوم حق مالت خدو بقى تي حمق أنها مستم جروبات مستم عليه خام خد خلوا لكم بقى خدو سخاتهم دي هزب تقرأي سلام هو دوت تقرأي سلام هو لكم بقى سلام هو دمتى بعلنا مرتنا دمتى لي محدد هزب تقرأي بعل مرته أتودي 30 عامت حدت أبي مرح ساتهم دمرتهم هزب تقرأي شامل دقورهم هزب تقرأي دمر بأخهم دمرتهم مدين محددر بقى ساتهم بالمعاتة وجلة ساتهم دمرتهم ده جزء كنبر باريا ديو هزب تقرأي سلازي كابدك ما أنا بحق مالتي أنا حدهم عالتها هم جروب أيتو صدوه بحق مالتي أنا أورايا دول له أورايا كابدك مرايا مالتي هو حتى وين بجروب بجلة المعات المحددر يلي تنوحي الله كبكا كاب دقم خونك ولا كاب زلنا خالي اللي معات جوجل زلنا خاب أورايا أنا خد أبي مرحي من مرحت بهالما أتليوا إسخال فلت لنا كانوا كلهم فلت لناكم يعني
نال من الحمد لله بلو اللي صارتهم 3 عام دارقتهم هزب ترى أواط داخا كما كانت دافتحها تنبري كاو دغم حمد بحال عدل يبل خيولك كبقى سلازي حدوغنا ولكم حدوغو أبز بتل عبرايا نخم نخم خزلة بزحت عزب لنا أنا بزحت عزب اللي زوم السبحات هاويا نازم قجل على تاويا دقفت النخم من تدعو عليهم كم يتشوكم مالتي من تدعو عليهم دا زرفهم الحمد لله يهم دا شكركرهم الحمد لله يهزب دا تعوتهم عوت داوهم دا زرفهم كمك أن ترافتحهم دا زرفهم دا بلعهم دنورهم زي كامل تقوم من تكيت ورد يدخل لي أنت تقوله سلازي كاب دقم عدل يقولهم هذو رايا عبرايا عدل يقولهم لكم عبرايا أيت كأوتي كاب دقم عدل يقولهم لكم سلازي زي حادهم نهم التحسسنا حدا نهون سرعة زحمة أيو سرعة زعيت أقمي بيز تقرأ أيت أقم أي متني هز تقرأ ذا العالم عبارنت كنبر يولي لا تحساسي أنا زارب لنا دخل أنا كنا عبرايا ما نم تقرأ ود عدوا يكون ود أقسم يكون ود الشراء يكون عبرايا يكون أما نصرح كنبر أنا ينبر أنا على تاوي نامن انتنا يكون رايا سلروح على تاوي النت يبلي يقول لكم بقى خزل جن السرعة جن حاورنا ناو جودوي هذي بي بعل المرات أك ما حدا در نووي 3 عامات حدث أبي أنا مرح ورد وخيري ورد بمتى تشيمو بالعلي الشيء مالها من يوردو أنا ندول يا خزمة هزو دشامو هزو يوردو بق هزو كشامو هزو يوردو نجا حما عند حصرهم هزو ورد كله حمز دولة سرعات كمت إنه هو يدلنا عنا هذا بالعلي تشيمو ورد وخيري ورد إزي فاشون حرف إنه خونه بق عاد اللي النايد هزبي دي هزب رايا بتل عيمتني هزب رايا هم لك خدي نحوها يبلخ علم يبلخ ولا كبكا فإذا أبزار نمايتنا موتنا وموت يا بكا حنت موت أيتقري موت أيتقري أنا موت أيقريني خذل دي هزب موتي موت أيقري بسبب سلازة أبزار عبرايا عدل يبلخ ولا كبرايا عبرايا وشتي عدل يبلخ ما تحسونه حتحسسوهم أستغفروا لكم مكان زي فتحوا ناس عن تكون ديمقراطي كلين نوي زعلان بحوحات جزء خدات بخت نور له جزء كل يقول بقى سلازي عرفهم تقمطوا له